عندما تعرف أن الوحدانية له لذات العلي هو الخالق لهذا الواحد اللي هحطه لك في آفاق مقياس يراه الآخرين واللي سبقوك بالإيمان ويراه من بعدك الآتين، ولا داعي ذكر اسمك أو درجتك أو ماليتك، لأن كل ما ذكرت لا شيء مقابل العلم وحرف واحد من علم، وغير قادر على شرائه أو الوكالة به، لأنك فقير قد ما امتلكت من مال. لأنه لا يكمل وكالة حرف واحد هتدرسه في الجامعات اللي عاف عليها زمنك وليس زمن الله ولا مواقيته. مواقيتك انت يا منتظر ولا تعي ما تنتظر. واحد، التكوين أي المخلوق بأمر من الواحد اللي لا يخلق وهو في ذاته فرد صمد واحد أحد لم يكن له كفوا في السماء ولا في الأراضين أحد. رقم واحد، الخالق هو الله، نحن نعيه، وكما ذكرت أن لا يريد الله ورسله من يدافع عنه ولا من يقول عنه، لأنهما خارج نطاق النقاش. ما هو بداخل النقاش؟ المخلوق. إلى أن تعي كيفية الخلق وأعطاه 4 ما أعطاهوش 5 كما ذكرنا، لأن قانون الإحياء قائم على 4. إلى أن تعي أننا من هذه المخلوقات، ده من ويخرج برضه مننا لبن الأم اللي جت واحدة بس بقت كم مليار أم، وهذا ما يسمى الكوثر. إن أعطيناك، هو خباه، ما هي دي أم واحدة، شوف كم أم، ده نهر الكوثر يتكاثر، شوف كم أب، ده بمقياس ذرة وده بمقياس ذرة. إلى أن تعي ما معنى قانون الذرة حتى تقيم عليه نسب وتناسب، ولا تنسى الأبعاد علشان ما تتعبش. مصرك واخد على كل اللي يعمل حاجة تقول عندنا في القرآن، ما عندنا في القرآن من 1433 سنة 11 يوم عندنا في القرآن. يا فالح يا حلاوة أمك، كل ما تسمع حاجة يوصلوا لها الناس الأجانب باجتهادهم وبالعلم اللي هم بيسعوا إليه وبيصرفوا عليه مليارات قد اقتصاد دولتك، لأنهم يعوا مقدار العلم وغلاؤه فيصرفوا عليه بدون أي كلام وبدون أي نقاش، لأنه رابح. العلم هو المقياس، لأن بسبب هذا العلم نزلت لنا الأنبياء، لأن أتانا العلم قبل الأنبياء، ولما اختلفنا فيه كالعادة أرسل لنا الأنبياء لوضع المقاييس الكونية الذرية بأحرف وأرقام، إلى أن تعي أن قانون الأحرف والأرقام، أي الأحرف والأرقام لهما علوم نسبية من خلال الأرقام، وعلمية من خلال الأحرف، وكونية من خلال كيفية الخلق، وحركية
حتى تعي كيفية التكوين، بما إن رقم 1 حركي، 2 لأن الأحرف والأرقام لها علوم نسبية وحركية، مش اللام فقط، يعني اللام الحركية، إلى أن تعي أن من أول وضع الحركة الكونية قائمة على حركة، من أول زجاج الرفق كده طفيليات قاعدة تحوم وتلوم كده إلى أن يأتي زيك زي البعوضة، زيك زي خلق البعوضة، لا تزيد ولا تنقص، بل هنالك منا من لا يساوي هذا الجناح، وكان لنا مقياس أولهم أنا، بما أنني علمت من الله أنني داخل لواقح رياح تسبح في فلاه الرحمن. شفت أصغر من كده مقياس؟ مثلث نواة الذرة، ومثلث نواة الذرة قائم على الأربع اللي سعادتك نشأ عليهم، لكن شدك كده من قرد الإنسان كده، من قرد كده لإنسان كده سوي محترم، ميزك بالعقل، تتدبر وتكون من الشاكرين والمسبحين والمصلين. وكما ذكرت الصلاة موصولة بالله سبحانه وتعالى من أول نواة الذرة القائمة على ماء، نار، تراب، مغلف هذا المثلث بما يسمى الرياح. هذه الأربعة عناصر يعرج هذه الأربعة يعود بالحديد حتى يكمل لنا نواة المناسك. امال هنبني منين؟ من مكونات الماء، الهواء، النار، التراب، الحديد. الماء، الهواء، النار، الماء، النار اللي هو الشعاع الحراري بشكل عمد ممدد، اقرا القرآن كويس، الأداء، التراب، الماء، التراب، النار بشكل شعاع حراري، الماء، التراب، النار بشكل الحرارة تخترق غلاف لواقح الرياح حتى نهي الوشاح المسمى بالحجاب الحاجز للكرة الأرضية. لما تخترق هذا الغلاف إيه اللي بيحصل؟ فهنا الوصال برب العرش بيبدأ من الذرة، مش مستنينا لنا ولا أنت نيجي نتكلم، لأن لا يعلم هذا التسبيح إلا الله ثم القليل من الناس. يبقى هذا الذرة ماء، هواء، ماء، نار، تراب، مغلفة بالهواء، ماء، هواء، ماء، نار، اللي هي الحرارة اللي تخترق هذه الذرة، ما هي لا ترى حتى بالميكروسكوب المجهري بتاع ساعتك المتطور المتحول. وده إعجاز رب العرش العظيم علشان تعي ماذا تستنشق ساعتك. بدل ما التراب، النار اللي هي الحرارة اللي تجيك بشكل عمد ممدد، يغلفهم الهواء، يبقى ده 4 بدل الماء، النار، الهواء، الماء، التراب، النار، يغلف هذا المثلث بالهواء ويعرج إلى مدار النجم يوم ب1000 عام مما نعد حتى يعود لنا الحديد. يبقى نعي أن اللي يقف بقى في الميادين مسلمة، يهودية، مسيحية، كافرة الفئة الرابعة،
هذا المثلث يرضيها ويعطيها ما هو مستحق من عمل ومن دخل ومن راتب حتى لا يكون فتنة لنا وعلينا. يظهر الخامس بقى الاستخابة حتى تكتمل النواة وتدل على أنهم راضين. ما يعملوا كده راضيين، خلاص استدلوا على نواة المناسك. بدل كده يطلع الاستخاب بداية يعود الحديد يبقى داخل حق، اما الخامس يطلع يبقى داخل حق، مش هيبقى لا فتنة لا ليك ولا عليك. جزء من الضرائب يطلع على جنب كده ودول يشتغل ومن دخلهم يعني اذا مش لاقي لهم اي راتب، مع العلم انهم هيشتغلوا وهينجبوا وهيتقاضوا اجر، بس اين نحن من تشغيل هؤلاء؟ اين ما يسمى بالعلم اللي هيؤدي لتشغيل هؤلاء وعليهم بقانون الديمومه؟ لو جه تريليون واحد هيشتغل وواحد، ما احنا رقمنا بيزيد واحد، اصل واحد ده هو المصنع. عرفنا مكونات الذره كيفيه عروجها وصلتها برب العرش العظيم. عندما تصل مدار النجم يعرج منها الضوء اللي هو كان مغلف فيها بشكل حراري، لانها ذره بتتكثف، نواه بتطلع بتتعنصر تلم بعناصر الى ان تكون مجره، وبعد ذلك تتقلص بناء عن الضغط الكوني المؤدي لانفجار هذا النجم. يعرج منه الضوء اللي بيتطفى 7 ظهور عندما بتاع السبعينات 7 في 10 في 70، ويدرك منه الحديد المؤدي لتكتل هذه البقعه المباركه اللي ساعات تكون عليها وبتشتي. والا من غير هذا العنصر الخامس كان زمانك في 70 تحت الارض، بما انك على شفا الحفره ووضع لك فيها مقاييس من كل ذره هم على دماغك مقياس الذره. اين انت من البحث عن الذره لتكامل عناصر نواه الذره؟ وكل ذره لها مقاييسها قد ما اتسعت ودقت. فهنا الصلاه موصوله من الذره. هذه الذره مجسده من لواقح الرياح، هذه اللواقح موصوله وتعرض بعمل سعادتك. ما تعرف انا قلت ايه؟ فعرفنا كيفيه الصلاه الموصوله بالله، صلاه الذره. تسبيحها انها تعرج يوم ب1000 عام مرورا بيوم، ب24 ساعه، يوم بشهر القمر، يوم بعام الشمس، يوم ب100,000، يوم ب1000 عام مما تعود. انت فين وفين 100,000؟ ده انت لسه عشرات من الاقطار، ده انت لسه في الغشاء دلوقتي، لسه ما تعدناش الحجاب الحاجز الملقب بالماده السوداء وما ادراك بمقاييسه ومعاييره، يلي تايه في ذرتك وبتتكعبل وانت ماشي. هتشوف لمدار النجم امتى وبعده امتى يتايه في الماده السوداء. لان اذا كنت عديت بال1000 مش ال999.9 خيبه على دماغك، لا، لو كنت حطيت هذا الواحد كنت وعيت ان هذا الواحد يؤدي لاخراج طاقه بما تعادل 99.999. عندما يكتمل بما يسمى مدار النجم ال1000 من 999، عندما تضيف هذا الواحد يؤدي الى تكامل ال1000. هذا ال1000 ينجب لك كل حركه 99.999 لانه مقياس. فانت عديت من رقم واحد ازاي حتى تصل ل 999؟ مش مكسوف على خيبتك وبتشتم كمان. يلي مش عارف تعرف سيدك ابن خلدون قال ايه، وسيدك الخوارزمي قال ايه، وسيدك عباس بن فرناس قال ايه، وسيدك الباز قال ايه، وسيدك البرادة قال ايه، وسيدك زويل قال ايه. ما هم دول اسيادك لانهم مجتهدين في العلم. انت مجتهد في ايه؟ انا الحمد لله علمني ربي فاحسن تعليم. هذا العلم لا رايته عندكم في مدارسكم
وما أدرك بالمدارس الدراسة، ويا ريت تلاقي ليها شعير ولا غلة ولا رز تدرس إلا بقيت كسول وهبل وعبيط وسباب كمان.